ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بكم برنامج كيوت جيرلز. النهارده عملت سلايم حلو جدا من غير جلو ولا شامبو ولا اي حاجه، وبيتفرد حلو قوي. وده لونه. انا بس حبيت اعمل فيديو الصغير ده عشان اوريها لكم. هو ده بيعمل سيتشنج حلو قوي. وهو ده لونه اكوا. ده اللون اللي انا بحبه. هو سكوشي قوي. استنى تعالى اوريكم بس ان هو سكوشي ازاي. هي ده سلايم. بس يا كلبة. ماشي. وانا هقول لكم بسرعه ازاي بيتعمل. هتحتاجوا شويه دقيق. ماشي، هتحتاجوا شويه دقيق. وهتحتاجوا كمان اللي هو مش هتحتاجوا ملون خالص. هتحتاجوا اللي هو بيغسلوا بيه دول. حلو قوي. بس شيء صدقني. ماشي. وتعملوهم ميكسنج هتحتاجوا دقيق اكتر. ماشي. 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 وانا بصراحه عجبني قوي. ولو عايزين تخلوه شويه هتحتاجوا تحطوا ميه. انا حطيت ميه شويه برضه. بس هو ناشف شويه. ماشي. هو شويه كده بيعمل. وهو ما بيتقطعش بسرعه. ماشي. انا هوريها لكم بس كده. بس عملته كده بيتفك كمان من غير ما يتقطع. ويا رب تكونوا استمتعتوا بالفيديو. معلش فيديو قصير يعني. ان ازاي اعمله كده. وان شاء الله المدارس عندي بكره. وبكره هوريكم المورنينج تي بتاع المدارس بتاعتي. ويا ريت لو عجبنا الفيديو ده لايك وشير وكومنت وسبسكرايب. وما تنسوش جنب السبسكرايب بتن في جرس دوس عليه عشان ما تفوتش اي فيديو من ما انزله جديد. باي.